الابهات والامهات ما ينفعش يعايروا اولادهم باللي هم بيعملوه. يعني ما ينفعش اجي اقول لابني انا علمتك احسن تعليم، وانا صرفت عليك، وانا جوزتك، وانا كنت باكلك واشربك، انت كنت هتلاقي فين العز اللي انت عايش فيه؟ وانت يا ستي كنت قاعده في بيت ابوكي مش عارف. لا، انت متجوز وربنا سبحانه وتعالى رزقك بالذريه الصالحه والزوجه الصالحه، عشان ده دورك في الحياه، مش بتمن عليهم. هو ربنا مانن عليك بسببه، هو ربنا بيرزقك علشانهم، نحن نرزقكم واياهم. فرزقك رزقهم اللي جاي عن طريقك ده بتاعهم هم. فانت ما بتمنش على حد، دورك ان انت تعلمه، ودورك ان انت تساعده، ودورك ان انت تعيشه احسن عيشه وتلبسه احسن لبس، ودورك ان انت ما تخلوش يسأل الناس. ده دورك كأب، انت اخترت ان انت تكون اب. فاختيارك ده ان انت تكون اب بعد توفيق ربنا سبحانه وتعالى ما ادكش الحق ان انت تذل عيالك، او ان انت تقول لهم انا جبت لكم وانا عملت لكم وانا بخلي لكم وانا من غيري ما تسووش. لا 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 لا، مفيش الكلام ده حبيبي. الكلام ده كله فضل ربنا سبحانه وتعالى عليك وعليهم، مش فضل منك انت. انت لا تملك من امرك شيء، فازاي ما تملكش حاجه وبتمن بيها على الناس؟ فما بالك بقى بعيالك ومراتك؟ ما ينفعش النغمه السيد دي ان انا بجري وبتعب عشانكم. ما لازم تجري وتتعب عشانهم بروح امك. كمان انت متجوز ليه وجايبهم ليه؟ كنت قعدت بقى راجل فري كده براحتك ولا تعبت نفسك؟ صح؟ يتوب علينا ربنا.